بعد حبسني ندي شوية اكليله اللي شتو باش ما تكولش. دخلوا خلاص باش ما نهضرش معانا واحد ما هضر معانا خلاص. C'est pas juste. C'est pas juste, c'est très très juste. واحد يجي C'est ça leur problème. هاوليك la réception. لا لا، ils veulent pas كل واحد يدخل يحبسوني. انا ما دخلتش بتخبيه ولا دخلت في الليل ولا. فين قالوا numéro؟ فين قالوا؟ ولا من بعد نسقسوهم. اه. شو اللي بين قالوا؟ لا الله يبارك، حنا ماشي بعيد، انا ما نقدرش نكون بعيد على البحر انا. هادي ça m'arrange pas انا هادو. هذه. لا لا، فهمت الفيديو ان شاء الله. Voilà. هذه ما تكونش غالية على بالك. شوف الخرجة انايا. vu que بعد على البحر والطريق هذه et tout ما تكونش غالية بزاف. علاش كاين الناس يحبوا ils sont véhiculés يروحوا بعقلهم ويرجعوا. ماشي بصح la piste. صح سوبر. شوف لي شوف لا، نحب انا tout ce qui est porte هكذا en bois.